تبراد يا تبراد، وائل ترقدوا به وتنوضوا به. mais كانوا يعايروه وكانوا يغسلوا غسيل الكرشه، لا. mais كانوا يهينوه، لا. كي تطيح البقرة يكثروا خدامها. انا هذاك الشيء نعرفه بلي متربي. انا وائل نعرفه متربي من عند ربي. خليني من موح، خليني من ورده، كل انسان الله يسهل عليه. انا المعلومات اللي عندي وائل متربي. مانيش جاي كي قال لك نطلع ولا نهود. النهار اللي وائل يخرج وما يصرى له والو، شوفوا انتم اش غادي يصرى فيكم. كيما كنتوا تقولوا سفيان غادي يصرى له، يصرى له، يصرى له، يصرى له، ونهار اللي جيت شكاين شكاين. ها شكون اللي يكون في l'essence على الماء؟ اوبيرا، اوبيرا راكم عارفينه باللي حاقد على ورده. اوبيرا راكم عارفينه باللي حاقد على ورده وعلى وليداتها. ça y est، ما تنسقسيكم شكون اللي ماشي يغني. يهضروا غير على الانسان اللي يكون مشهور، يهضروا غير على الانسان اللي يكون معروف في المواقع. شحال كاين من ورده في الجزائر مغنيين مغنيه؟ ها كاين الشابة مكوين. استغلوا الفرصه. الانسان كي يطيح، بصح هي الغلطة تاع هي تاعها ورده، الغلطة تاعها من وليداتها بانوا في العالميه. هذه هي الغلطه، هذه هي الغلطه. ورده ما كاش تجيبي لا انت ولا انا ولا غيرك ولا غير غيرك تلقى في ورده، ما كاش كي تلقفوها. حلفتوا فيها في المطارات وما درتوا والو، حلفتوا فيها في البلادات وما درتوا والو. بصح كي واحد يبغي ينتقم منك، ينتقم لك من ولادك. حنا كنا نقولوا كاع هذا الشيء مكيده، ونقولوا كاع هذا الشيء وكان واجد ممكن. وما الحبس تبنى على تقول لك تبنى على المصلين والموظفين. انا الحاجة اللي غاضتني، علاه كي تقدرت عليه كاع الفام داروها؟ علاه هما كاع العام حالين فامهم على وائل؟ كاع العام يهضروا على وائل. وائل انا نبغيه، نموت عليه. اللي بغى بغى واللي ما بغاش يدز معاهم.